حبابكم وحباب كل سامعنا الكريم أينما كان في الوطن الحبيب، خارج ربوع الوطن الحبيب. التحية لقواتنا الباسلة، القوات المسلحة السودانية، ربنا ينصركم ويثبت أقدامكم. أولا شعر القبيلة يا الأخوان، لأنه القبيلة تاج راسي ولها عندي أعلى مكان. شاعر القوات المسلحة وشاعر السودان، جيشنا اليوم دق النحاس والدواس، لا انهزم لا لان جررك فزعة وكلهم فرسان. جيشنا علوان التاريخ وبشهد له الميدان. حباب في الحضور وحباب البسمع عقنانا بالحرف المتين وملان. حباب ضرعاتي الكرمهم إلا بالدكان. تحياتي لأبطالنا المجاهدين البقش دمعة البسماح مليان. يمين ديل كان قطب نهرتهم تهد الجبل ويتعوذ منها الشيطان. ناس كباشي وياسر العطر وأيضا البرهان، ديل جابوها قلم ما زيك انت يا راعي الضال. الرسول غايد الأمة سرح وأنا ما شمتان، لكن سؤال جواب زول ما قرا وريني كيفين يحكم السودان. انت بتنفق لك في قربة مقدودة يا السجمان، لا بتعرف ركوع لا بتصوم رمضان، ما قصدي اشتم ومعروف ما بتروح جرحة اللسان، والنبذ السلبي ما من شيمة الإنسان. لكن ده السواها يشهد لها الوطن كله علوانها الأبرياء المات فوق فاشر السلطان. داير أقول لك حاجة، يلا العروض خوان كان نحن انقرضنا شت، مبروك لك دولة السودان. داير أقول لك حاجة، يلا العروض خوان كان نحن انقرضنا شت، مبروك لك دولة السودان. تحية لقواتنا الباسلة، القوات المسلحة السودانية، جيشا واحد شعبا واحد، مع شكر وتقديري حسب الرسول عبد الله ود السمين. دمتم في أمان الله. كل الجديد والحصري على قناة الطايف محمد حسين.